ربي اريد اصير كيكي شلون؟ انا هسه هاي خلقتي مخلي كيكيه انت لو من كل واحد ذره صرت انا بلبل. هسه انا اريد اخذ خيط ما يبين ربي. اب الله شوية شوية عاد شوية لو صير فاتح حتى لو قهوائي ما يخالف. ربي اللهم الطف على عبدك الاسود العبد هذا بجاه لا اله الا الله وشكرا.